هل هند هي أكثر قداسة من غزة؟ هل هند هي أكثر غلاوة من غزة؟ هند بنت النعمان، اسمحي لي بس لدقيقتين. هند بنت النعمان ما قبل الإسلام، وكان يحكم نصف الكون هو كسرى ملك الروم ملك الفرس بحينه. فسمع عن جمال هند بنت النعمان بن المنذر كان ملك الحيرة وملك العرب، فسمع في جمالها فطلب برسول فورا يأتي في ملك الحيرة النعمان بن المنذر وبنته صغيرين أمامه. فعندما وصل الرسول إلى النعمان بن المنذر فقال له هكذا يريد كسرى، بأن تأتي أنت وبنتك أمامه خلال 24 ساعة. فطبعا النخوة والمروءة العربية والعادات والتقاليد، وأنا بقول دوما أنت وأنا تراكمات من أم وأب وخال وعم وسيد وسيد إلى آخره، نحن تراكمات لا نستطيع أن نغير هذه الدورة الدموية الجهاز العصبي كما يريدون. فذهب إلى القبائل العربية يستشيرهم، فكان في حين القبائل العربية في حالة أيضا من النزاع، وفي حالة أيضا من الشجار، وفي حالة أيضا من تقطيع الوصل ما بينهم. ولكن هناك موقف، فكانت القبيلة الشهيرة هناك إلى الآن نحفظها هي قبيلة بني شيبان. لذلك هذا الموقف الذي نرحل ويبقى الموقف. فبني شيبان فكان على رأسهم هانئ بن مسعود، فكان الاتفاق بأن يترك هند هذه الجميلات عند بني شيبان ويذهب وحده، وترك ماله وبهند عند بني شيبان وذهب إلى كسرى وحده. عندما رأى كسرى النعمان بن المنذر وحده قتله، وبعث في رسول آخر إلى بني شيبان بأن يأتوا في هند وإلا الحرب. وكان عنوان العرب لم يسألوا بعضهم البعض بأننا ليس على وفاق، وبأن كسرى هو الذي يحكم ويرسم وهو الذي يصيغ الكون. فكانت الحرب الدروس والعنوان الموت ولا المزلة، وكانت الحرب في ذي قار في العراق الحبيب، وانتصر العرب.